السلام عليكم، هلو بنات، شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله بخير يا رب. هنا أنا سويت عشاء باذنجان شوي وشوربة عدس. بما انه تسمعون العافية، العائلة كلهم انفلونزا، قلت خلي اسوي شوربة عدس زينة الهم. وهنا أنا باذنجان هيجي سويته، خليت عليه ثوم هنا أنا خليت عليه ثوم هيجي هرسته ناعم. هنا الشوربة فارت عندي، خليت لها شعرية، وقلت بين ما تفور الشوربة عندي أني أسوي تبسي مال بوتيتا. سويت بوتيتا قليت، وهنا أنا حمست بصل وكركم للشوربة، خليته على الشوربة وخليت عليها كرفس، وهذا قوامها صارت ثخينة وكلش طيبة. لأن احنا نحبها بالكرفس. وهنا أنا قليت بصل، خليت بالتبسي، خليت طماطة وفلفل وبوتيتا، وهاي بصل، وهاي آخر طبقة بوتيتا. وهنا أنا عندي نص خاشوقة معجون، راح أخلطها وأخليها عليه. وهنا هم عصرة ليمونة خليت عليهم ينطيها طعم طيب. راح أخليه على التبسي. وهنا أنا بديت أحمس بالباذنجان، خليت زيت وبصل، وخليت الباذنجان وخليت عليه ماجي، وبديت أحمس بيه، طعمه كلش طيب. أنا هاي الطريقة دائما أسويها. وهذا التبسي خليت عليه كرفس. وهنا أنا سفرتنا كملت، وهاي سفرتنا، والحمد لله والشكر على النعمة يا رب، والله يديم النعمة علينا وعليكم. وهذا الشكل عشانه بسيط وسهل. ولهنا فيديونا ينتهي، ومع ألف سلامة.